السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي الكرام في فيديو جديد. إذا بالنسبة للصفحة 182 السنة الرابعة ابتدائي. إذا نبداو على بركة الله. العنوان ديال الدرس ديال اليوم هو ديال الغرامير لي زادجيكتيف ديمونستراتيف اللي هي اسماء الإشارة ولا محددات الإشارة. إذا الهدف أو l'objectif من هذا الدرس هو identifier et utiliser les adjectifs démonstratifs. إذا هذا هو الهدف من هذا الدرس. إذا identifier et utiliser des adjectifs démonstratifs. إذا نبداو على بركته. ce que je sais. السؤال الأول كيقول comment appelle-t-on le petit mot en gras. إذا ماذا نسمي الكلمات الصغيرة اللي مكتوبة بخط مغلق. إذا نقراو الجملة ونشوفوا فين هي الكلمة المكتوبة بخط مغلق. J'ai observé la tour Hassan. J'ai observé la tour Hassan. J'ai observé la tour Hassan. إذا عندنا هنا الكلمة المكتوبة بلون مغلق هي لا. إذا لا هي الكلمة المكتوبة بخط مغلق. إذا هاد لا هذه دائما فاش كتحط لنا لا في الفرنسيه في قدامنا كنعرفوها انها مفرد مؤنث. هي سي ان ديتيرمينون اللي كيحدد لنا مفرد مؤنث. لا تور، لا بلاج، لا في اكسيتيرا. اذا لا هي مفرد مؤنث. اذا كاينين دي ديتيرمينون اخرين اللي هي كتكون مثلا مفرد مذكر، جمع مذكر، جمع مؤنث، لو، لا، لي، دي اكسيتيرا. هادوك مالنا. اذا هذه منها غادي نبداو نشوفوا اسماء الاشاره. اذا غندوزو جو ريفليشي اي جو مانيبول. اذا الا لاحظتوا هنا في الصوره قبل ما نبداو نقراو الجمله، عندنا هنا في هذه الصوره هذه كيبين لنا واحد الفتاه اللي كتشير لواحد الصومعه. اذا هنا اشاره. اذا غنبداو نقراو هنايا. Sur cette même esplanade se trouve le mausolée Mohammed V. Ce mausolée abrite des tombeaux. Sur cette même esplanade se trouve le mausolée Mohammed V. Ce mausolée abrite des tombeaux. Sur cette même esplanade في هذه الساحة se trouve يوجد le mausolée Mohammed V. يوجد ضريح محمد الخامس. سوموزولي هذا الضريح أبغيت يأوي دي طومبو، يأوي قبورا. إذا غادي نبداو السؤال الثاني. اش كيقول كو ديسين دو دوا لا توريست. قال لك ماذا تبين، اش كتبين هذا الأصبع ديال السائحة. اش كيبين لينا دار في نظركم اش كيبين لنا الأصبع ديال السائحة. لا توريست ديسين دو دوا ديسبلاناد اي دو موزولي. اذا كتبين لينا الضريح ديال محمد الخامس. اذا ها هو الجواب. اذا لا توريست ديسين دو دوا ديسبلاناد اي لو موزولي. تعاود جوج مرات اي لو موزولي. Quel mot utilise-t-elle pour dessiner. قالك شنو هي الكلمه اللي بينات هاد وضحت لنا هاد سميتو. اذا عندنا هنا sur cette يعني هذه ce mausolée هذا. اذا le mot cette pour l'esplanade et le mot ce pour le mausolée. اذا cette عطيناها l'esplanade و ce le mausolée. إذا ست هذه سو هذا. مزيان. إذا غندوزو السؤال رقم 3. لو نو موزولي. كلمة موزولي إيتيل ماسكيلا أو فيمينا. إذا موزولي واش فيمينا وماسكيلا. نشوفو هنا موزولي فين كاينة سو موزولي. واش كنقولو لو موزولي ولا لا موزولي. إذا بطبيعة الحال كنقولو لو موزولي. إذا إلي ماسكولا. إذا هي مذكر. Très bien. Quel est le genre de l'adjectif? Quel est le genre de l'adjectif démonstratif ce. إذا ما هي إذا ما هو نوع هذا l'adjectif démonstratif ce. إذا بعد أولا
ce mausolée هي c'est un masculin. Adjectif démonstratif masculin. إذا بطبيعة الحال بما أن le nom masculin إذا l'adjectif ديالو غيكون masculin. Et les masculins donc l'adjectif démonstratif masculin. إذا هذا هو الجواب. إذا غنمروا التمرين رقم أو السؤال 4. Le nom esplanade. Esplanade est-il masculin ou féminin؟ إذا عندنا sur cette même esplanade. cette بما أن cette عندنا esplanade donc راه féminin automatiquement. Quel est le genre de l'adjectif démonstratif cette؟ بما أن le nom féminin donc l'adjectif féminin بطبيعة الحال. إذا elle est féminin c'est un adjectif démonstratif féminin. بحال هذا كي كنا ce masculin donc cette féminin بما أن le nom كيكون masculin donc l'adjectif démonstratif masculin بما أن le nom كيكون féminin donc l'adjectif démonstratif féminin aussi. ندوزو للسؤال رقم 5. mais ces mots au pluriel. إذا عندنا هنا واحد جوج كلمات غنحولوهم للبلوريال. que remarques-tu؟ إذا غادي نبداو. عندنا سو ها هي الا بغينا نحولوها هذا البلوريال. اذا اش غادي غنزيدوها واحد بتيت اس. اذا غنزيدو واحد بتيت اس هنايا. اذا غتولي سي. اذا موزولي غنحولوها ايضا البلوريال. اذا غتولي مو زولي. اذا دو زو ولكن خصنا بما ان زدنا اس هنا دونك غنزيدو اس هنا موزولي. Très bien. دابا غادي ندوزو لسيت اسبلاناد. سيت اسبلاناد دابا عندنا غادي نحاولوا اننا سيت نحولوها للبلوريال. سيت حتى هي كتولي سي. هذا هو الحاجه المشتركه ما بين سو سيت في البلوريال ديالهم كيوليو بجوج سي. اذا غادي نديرو سي بطبيعه الحال باس بلوريال وغادي نزيدو اسبلاناد حتى هي اس على فان حيت زدنا اس هنا غتولي حتى هي اس على فان. اذا اسبلاناد esplanade. إذا E la fin و S de pluriel. إذا قاعدة أن ce de nom masculin و ce de nom féminin ولكن في الجمع ديال النون ماسكولين والنون فيمينا كيتحولوا بحال للسي البلوريال. في البلوريال كيتحولوا بجوجهم لسي يعني هذه قاعدة. إذا غندوزو للتمرين رقم 6. par quelle lettre إذا par quelle lettre commence le nom ocean؟ قال لك بأي حرف كيبدا باش كيبدا هاد اوسيون. إذا لاحظوا معايا هنا مزيان. إذا اوسيون كتبدا ب اوسيون. إذا كتبدا ب c'est une voyelle au consonne. إذا او واش فوييل ولا كونسون؟ إذا هو فوييل. إذا فوييل. إذا نذكروا لي فوييل كاينه ا او اي او يو اش ممكن ندخلوا حتى هي. اذا هادو هما لي فوييل. اذا ايتي ماسكولين و فيمينا. غنشوفوا اوسيون واش اوسيون فيمينا ولا ماسكولين. دائما عندنا اوسيون تنقولوا ان نوسيون ما تنقولوش اون نوسيون. ان اوسيون ان نوسيون. دونك قاعده دابا غنحط لكم قاعده ديال هنايا. واش غادي نقولوا سيت اوسيون ولا سي اوسيون؟ شنو غنقولوا في نظركم؟ واش غنقولوا سيت ولا سي ولا سو؟ واش غنقولوا سو ولا سيت؟ اذا عندنا اللي خصنا نعرفوا ان لو كتكون مع سو ولا كتكون مع سيت. هذا ماسكولين كيكون مع سو ولا كتكون مع سيت. وعندنا واحد سيت اخرى اللي هي هذه سيت. واش هي ماسكولين ولا فيمينا؟ هي ماسكولين ولكن في امتى كنديروا سو وفي امتى كنديروا سيت. انا غنشرح لكم هذه جيدا. لاحظوا معايا هنايا مثلا عندنا اغبغ. واش اغبغ سي ان نو ماسكولين او بيان فيمينا؟ اذا هذا ماسكولين يعني كنقولوا ان اغبغ. ولكن بغينا نقولوا هذا الشجره
هاد الشجره هذه الا بغينا نقولوها واش غنقولوا سو اربر ou bien cet arbre ولا cet arbre. يلا دابا في نظركم واش غنقولوا سو ولا سيت ولا سو؟ اذا واش كنقولوا هذا الشجره ولا هذه الشجره ولا هذا الشجره؟ راه هذا وهذاك عندهم نفس الحاله، ولكن هذه فيمينا. اذا هي اولا ما غاديش نقولوا سيت حيت عندنا اذا ماسكولين، هذه خاطئه، اذا نحيدوها. واش غنقولوا سو اربر ولا سيت اربر؟ ما غاديش نقولوا سو اربر حيت هنايا كتجينا ثقيله على لساننا، لان هنا عندنا دو فويل كيتلاقاو، لي فويل ما عمرهم غيتلاقاو. باش اننا نفرقوهم كنزيدوا واحد التي، كتولي سيت اربر. سيت اربر ماشي هاد سيت هادي اللي بدو تي بان تي، يعني دونك كتكون سيت اربر. اذا حتى اوسيون تنقولوا ان اوسيون. دونك غنقولوا واش غنقولوا سوزوسيون هو مذكر، ما غاديش نقولها حيت عندنا دو فويل، دونك غنزيدو تي هنايا غتولي سيتوسيون. اذا الجواب هنايا هو هذا سيتوسيون. مفهوم؟ اذا غادي ندوزو سكو جي ابري. اذا هنايا قال لك كومبليت لا ريغل افيك. اذا غنكملوا هذه القاعده باش بيرسون chose non démonstratif animal. اذا l'adjectif حنا اش كنهضروا في الدرس ديالنا l'adjectif démonstratif. دونك l'adjectif démonstratif ها هي l'adjectif démonstratif se place devant، يعني كيجي قبل اش؟ اذا هي démonstratif غنحيدوها devant un nom. اذا devant un nom قبل اسم. كيديسين اللي كيبين لنا اون، اش كيبين لنا؟ اون بيرسون. اذا حيدنا النو هنايا بيرسون ها هي، اذا كيبين لنا بيرسون كيشير لنا لواحد البيرسون. ولا ان اش؟ ان انيمال، ها هو ان انيمال و اون شوز ولا شيء تري فاسيل، سهل جدا. اذا الان غادي ندوزو لهذا الجدول. اذا لاحظوا معايا الجدول، عندنا هنايا الماسكولا وعندنا هنا الفيمينا المذكر والمؤنث، وعندنا هنايا السينغولير بلوريال المفرد والجمع. سو لاحظوا معايا هنايا سينغولي الماسكولين سينغولي سو، ماسكولين سينغولي سيت. ولكن شنو الفرق ما بين سو سيت؟ راه كنا شرحناها فاش كيتلاقاو لنا دو فويل، عندنا نو ماسكولين كيكونوا دو فويل كنحيدو هاد سو كنديرو سيت. ولكن الفيمينا سينغولي كنديرو سيت. الماسكولين فيمينا بلوريال كنديرو سي، بحال ماسكولين بحال فيمينا في البلوريال كنديرو سي. كنتمنى ان الرؤيه تكون وصلتكم. بالنسبه لهذا الدرس اللي بغى يتعمق فيه اكثر ويفهموا اكثر، غادي نخلي لكم واحد الرابط ديال واحد الفيديو كنت درتو قديم، غنحطو لكم في صندوق الوصف ان شاء الله باش تفهموا اكثر الدرس بالنسبه للناس اللي ما وصلتهمش الفكره. غادي ندوزو الان جو فيريفي ميزاكي. التمرين رقم 8 كومبليت افيك ان ادجيكتيف ديمونستراتيف. دابا الان غادي نكملوا هاد الجمل هادو في هاد الفراغات بزادجيكتيف ديمونستراتيف. ميناري اي مانيفيك. المناره واش غنقولوا هذه المناره ولا هذا المناره؟ واش كنقولوا سو ميناري ولا سيت ميناري؟ كنقولوا ان ميناري. دونك سو ميناري هذا المناره. حنا المناره كنقولوها في العربيه بانها مؤنث، ولكن في الفرنسيه راه مذكر. سو ميناري اي مانيفيك. توريست ادمير لار مازيولمان. بعدا اولا هاد توريست خصكم تلاحظوا واحد الملاحظه، انا فيه كاينه واحد اس، دونك بلا ما تخمم بلا ما تفكر واش فيمينا ولا ماسكولا غتزيد سي، دونك هذه تولي سي. نيشان تور اي تري انسيان. تور اي تري انسيان. تور واش كنقولوا من هنا غتبان لك سيان. تور راه كنقولوا لا تور، ما كنقولوش لو تور، دونك غادي تكون سيت. انيمال في دون لا ريجيون دو الداخله. الحيوان يعيش في منطقه الداخله. واش غنقولوا سوزان؟ واش كنقولوا ان انيمال ولا اون انيمال؟ كنقولوا ان انيمال. اذا انا نحطو سو. ولكن لاحظوا معايا هنا عندنا
دو فوايي تلاقاو، دونك ما غاديش تكون سو، غادي نزيدو حتى اللي قلنا cet animal vit dans la région de Dakhla. الى هنا غادي تنتهي الحلقه ديالنا. كنشكركم على حسن تتبعكم. ما تنساوش، راه غنخلي لكم الفيديو اللي قلت لكم في صندوق الوصف. ما تنساوش تضغطوا على لايك وايضا على التعليقات ديالكم اللي كتحفزنا اكثر باش نديروا فيديوهات جديده. الى اللقاء في فيديو جديد.